السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من مطبخ أم يحيى، يسعد الله أيامكم. اليوم إن شاء الله أكلتنا طيبة ولذيذة من محافظات الجنوب، من كربلاء والنجف. هي الفسنجون بالدجاج. هاي قطعة، جبت دجاجة قطعتها قطع وغسلتها ونظفتها. طبعا نحتاج البجوز تقريبا هو مطحون، ناخذ كوبين، راشد دبس رمان، وقليل من الملح والشكر. هسه اول شي راح نبدي نحمس الدجاج تحميس كلش قوي بحيث يشقر يصير لونه ذهبي. راح نبدا بسم الله وتوكلنا على الله. هسه بدا يتحمس، اخليه اثناء التحميص. انا راح اركب التمن. حطيت بالقدريه وغسلته ونقعته 4 كواب تمن او رز، وخليت ملح. راح اخليه لما يوشل ويستوي، اخلي عليه الزبد والزعفران. شلون بدا يشقر اللحم، اريده هيك يشقر. شوفوا هسه شوي شوي يبدا يشقر، لازم يشقر. شوفوا شلون يشقر الدجاج. هسه راح ابدي اخلي شويه البجوز يتحمس وياه والراسي. هذا البجوز مقدار كوبين، لان هو البجوز هو اللي يخليها تخينه. شويه احمسه مو هوايه، واخلي الراسي ويا الدجاج. هسه راح اخلي الراشي تقريبا 1.5 كوب. ارجعها على النار. طبعا اني جهزه المي، راح اخلي المي. هسه راح ابدي اخلي المي. بسم الله الرحمن الرحيم ليستوي الدجاج. هسه راح ابدي اقلب، وراح اخلي، انا عندي دبس الرمان، يعني ما عندي شراب الرمان. اكو يخلون شراب الرمان، انا عندي دبس الرمان. اعتقد هو كله يعني واحد. هسه راح ابدي اخلي دبس الرمان. هذا عندي هذا دبس الرمان، راح اخليه ونشوف. تقريبا نص بطل خليت. هو كل ما يفور وتدخن يبين اللون اكثر. طبعا انا راح اخلي شويه ملح، مو هوايه، قليل، يعني خلينا نقول خاشوقة كوب بس لشويه دجاج. وراح اخلي وياه ملعقه شكر وهيل، بس مو هسه الهيل الا يدخن. خليت هسه الزبد، خليت شويه هوايه تعطي نكهه اكثر. راح اخلي ميه الزعفران. هسه راح اخلي الزعفران واخليه يتهدر على كيفه، تقريبا ربع ساعه نص ساعه. نخلي الزعفران، ما راح اقلبه. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا هذا اللي ما صفيته، هسه هو يظهر. يلا هسه راح اخليه يتهدر نص ساعه. وهاي المرقه الفسنجون بدا يدخن. طبعا ها صار اكثر من نص ساعه، خليته على نار متوسطه. هسه راح اخلي الهيل، تقريبا خذ ملعقه كوب متروسه. طبعا ضقته متوازنه، حطيت ملعقتين شكر ليصير حامض حلو. شوي خليت ملح، لازم نخلي ملح. وهذا بدا يدخن.
يحتاج له بعد فد ربع ساعة أو 10 دقائق إن شاء الله ونطفي. أكلتنا جهزت، وهذا التمن بالزعفران. طبعا الريحة ما شاء الله تخبل. إن شاء الله يا رب تعجبكم وسووها. مع السلامة في مطبخ أم يحيى.